ليه في ناس بنخاف نزعلهم اكتر ما بنخاف على مصلحتنا الشخصيه؟ وليه بنحس بوجع في قلبنا اول ما حد قريب مننا يغير نبرته معانا او يسكت فجاه؟ هل ده ضعف مننا ولا ذكاء وخبث من اللي قدامنا؟ لما حد يقول لك لو كنت بتحبني كنت عملت كذا وكذا، ده مش دليل حب، ده سلاح مرفوع عليك علشان تنفذ رغبته غصب عنك. انا بقى هنا النهارده علشان افهمك ليه بيتم استغلالك عاطفيا، وازاي تحمي نفسك حتى من استغلال اقرب الناس ليك. الابتزاز العاطفي مش مجرد قلة راحة بال ولا وجع قلب، ده خطر حقيقي على صحتك. الدراسات النفسية الحديثة بتقول إن الأشخاص اللي بيمارس عليهم الابتزاز العاطفي هم أكثر عرضة بنسبة 35% للإصابة ببعض الأمراض المزمنة زي القولون العصبي والصداع النصفي المزمن وكمان اضطراب النوم. ليه ده بيحصل؟ لأن الجسم دايما بيكون في حالة استنفار fight or flight. المبتز بيلعب على مثلث ال FOG. الاف اللي هو الفير، انك بتخاف من ردة فعل. الاوبليجيشن اللي هي الالتزام، وان هو بيلعب انه بيحسسك دايما انك ملتزم ناحيته بحاجه، وان هو بيحسسك انك مديون ليه للابد. والجي للجلد او الاحساس بالذنب، وان هو بيخليك تحس انك شيطان لو فكرت في نفسك. طب ليه انت بالذات؟ انزل اعمل لايك وتعالى كمل وانا اقول لك ليه. دايما بنسأل نفسنا ليه الناس دي بتقدر تمارس الاسلوب ده علينا احنا، في نفس الوقت بيكون لطيف مع ناس غيري وناس حواليا وقريبين مني كمان. الحقيقه ان الشخص الابتزازي ما بيختارش ضحيته بشكل عشوائي، هو بيدور على الشخص المغناطيس للابتزاز. خلينا نقسم الموضوع ده لاربع شخصيات هم اكتر ناس بتنجذب للابتزاز، هم اكتر ناس بيمثلوا وجبه دسمه للابتزازي. اول نوع وهو مدمن الاستحسان، ده شخص دايما بيخاف من الانتقاد، بالنسبه له لو حد خد عنه فكره وحشه دي كارثه ونهايه العالم. وهنا الشخص الابتزازي بيلعب على سمعتك قدام الناس، زي مثلا شريك حياتك او الشخص اللي انت مرتبط بيه يقول لك بتقطع حبل افكاري مش عارف اركز. زي مثلا شريك حياتك او الشخص اللي انت مرتبط بيه يقول لك كنت فاكراك شخص متفتح طلعت ضيق الافق زي الباقيين. هنا بقى انت بتحاول تعمل المستحيل عشان تثبت انك مش زي الباقيين ولا حاجه، وبتتنازل عن مبادئ وحقوق ليك علشان تحافظ على صورتك في دماغ شريك. تاني نوع من الناس هنقول عليه اسفنجة الذنب، وده شخص ضميره صاحي لدرجة المرض، ده شخص بيحس نفسه مسؤول عن خرم الأذون. وهنا الشخص الابتزازي بيعمل ايه؟ بيرمي كل فشله في الدنيا وحزنه عليك انت، يقعد يقول لك انه سقط في الامتحان بسبب ان استناك تروح له تشرح له او تسأل عليه، وبرغم انك مش السبب في سقوطه الا انك هتلاقي نفسك عمال تعتذر له وتكرس من وقتك ليه علشان تكفر عن ذنب وهمي انت ما عملتوش. تالت نوع ده رئيس قوات حفظ السلام، ده شخص مستعد يبيع الهدوم اللي هو لابسها بس البيت يهدى ومحدش يزعق، هو بيعتبر ان الصوت العالي او الخلاف نهايه العالم. صاحبنا الابتزازي بقى بيعمل ايه؟ يقوم يمارس عليه الصمت العقابي، زي مثلا حد من اهلك يقرر ما يكلمكش لمده اسبوع بسبب قرار معين انت خدته هم مش حابينه، وانت من كتر خوفك من السكوت بتتنازل عن حلمك ده علشان بس يرجعوا يكلموك، حتى لو كنت انت صح وهم سبب سكوتهم ده ان هم بس عايزين يمشوا رغبتهم عليك. النوع الاخير هنسميه حلال العقد، اللي دايما بيكون عايز يحل مشاكل الناس وبيحس بقيمته لما يكون هو بطل الحكايه. الابتزازي هنا بقى بيعمل العكس، بيلبس قناع الضحيه اللي الدنيا بتيجي عليها، زي مثلا لو حد طلب منك فلوس والفلوس دي كانت زياده عن طاقتك ويقول لك ده انا ماليش غيرك، ده انت املي الوحيد، وفي اللحظه دي انت بتيجي على نفسك علشان ما تخسرش لقب المنقذ. الابتزازي يا صاحبي بيراقب رد فعلك، لو لقاك بتبرر على كل حاجه انت بترفضها، او شاف عينيك بتدمع لما هو بيزعق، او بتعتذر عن حاجات انت اصلا ما عملتهاش، هنا بقى هو بيلقط ان السيستم عندك مخترق. الإحصائيات النفسية بتقول إن 70% من حالات الابتزاز بتنتج لأن الضحية بتبعت رسائل غير لفظية، سواء بقى لغة جسد مهزوزة أو تردد في الكلام اللي بيوجه بيها رسالة اضغط شوية كمان وأنا هستسلم. طيب لو اللي بيبتزك ده حد من أهلك، ودي أكتر نقطة حساسة ومؤلمة، إزاي أتعامل لو اللي بيبتزني ده أبويا أو أمي؟ في مجتمعنا الموضوع ده بيختلط ببر الوالدين، لكن علم النفس في الحته دي بيقول كلمه مهمه جدا، البر مش معناه الانتحار النفسي. لما اهلك يقولوا لك لو ما عملتش كده مش هنرضى عنك، ده ابتزاز مش تربيه. والحل هنا مش في انك تخش معاهم صدام، الحل انك تسيب مسافه امن، تسمعهم باحترام لكن من غير ما تضر نفسك. ولو رفضك هيسيب غضب، تقبل الغضب بهدوء بدون ما تحس بالذنب وتحاول تمتص الغضب الموجود. البر هو الإحسان مش التبعية العمياء اللي ممكن تدمر لك مستقبلك. وعلشان تخرج من المصادر دي محتاج تنفذ 3 حاجات، وأهمهم الأخيرة. أول حاجة إنك تميز الابتزاز، لما تلاقي إن حد بيضغط عليك تعرف إن ده مش حب وتبدأ تغير من الوضع ده أو تبعد خالص عن اللي بيبتزك. وتاني حاجة تعملها إنك تتعود تسكت، لأن الابتزازي بيستنى منك دايما مبرر علشان يمسك فيه ويبدأ يقلبه ضدك. لما ترفض حاجة ما تبررش واسكت، لأن السكوت هنا قوة كبيرة جدا.
واخر حاجه واهم حاجه، ودي حتى تطبقها في اي حاجه في حياتك مش هنا بس، انك تقدر نفسك كويس. خد قرارك مع نفسك بعيد عن راي الناس، وعود نفسك انك مش لازم تعجب حد، لكن في نفس الوقت تفضل شخص كويس. وفي النهايه افتكر دايما ان محدش يقدر يبتزك لو انت ما اديتلوش المفاتيح. استرد مفاتيحك وابدا عيش بشروطك انت. ولو حسيت ان الفيديو ده فادك وفتح عينك للحقيقه، ما تنساش تعمل لايك وتشاركه مع حد غالي عليك محتاج يسمع الكلمتين دول، واكتب لي في الكومنتس ايه اكتر جمله ابتزازيه اثرت عليك انت سمعتها في حياتك. واتمنى فعلا يكون الفيديو ده فادك وما تتعرضش لابتزاز تاني ابدا في حياتك. وسلام.